يكفيك شرفا أني قلت أحبك، لست أناظرك كي تطالبيني بالدلائل. انتبهي لا تتهميني في حبي، إن كبر عليك مقامي فلا حرج أن ترتحلي. لا تحسبيني على البقاء راغمك، ولا تعتقدي أني سأغبطك بالدلل، فإن بقيت فما أنا بطارد من اختارني، وإن رحلت فلست أتقفى خطى الرحل. أحبك أنا، لكن حبي لا حول له، وقلبي رزين لا يشتاق إلى كل راحل. لا تنتظري قرابين المحبة مني، فحبي لا أصانع به لأنه عظيم لا يختزل. بأي مشيئة تريدينني أسيرا عندك، أم حسبت أنك مهما أمرت قلبي سيفعل؟ الحب في قلبي وعقلي لجامه، ليس مطلوق العنان لتفعلي به كل مفعل. فأنا فذ لا أشابه أحدا في عشقي، فلا تظني أنك يوما لكرامتي ستنتعلي. إني لأعرفنك تريدين جعلي منارة، حين يتيه قلبك تأوي إلي لتصطلي. إني لأعرفنك تريدينني عبدا مملوكا، لتجور علي بسلطانك المتخيل. وإني لأعرفنك طائشة سهامك، وتحسبين كل مصاب بها سوف يقتل. اعقلي يا ابنة الجنون تسلمي، فليس الحب عندنا كما علمك الجهل. انظري في من حولك من الورى، هل ترين فيهم من محب مبجل؟ كل من زاد حبا زاد مذلة، وإني لما يستزيدون لا أتحمل. الحب عندي ما أتى بعد روية، وليس ما وقر في القلب من اللقاء الأول. ابتسمي أو تجهمي، أقبلي أو ادبري، فأنا لا أتغير ولو جرعت من الحنظل. هذا أنا، وهذه أحاسيسي ومبادئي. إن أخذتك العزة بنفسك فعني لا تسألي. سلام علي وعلى شموخ في الفيافي، وسلام على كل عاشق لقواعد العشق يجهلي.